السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد، فيديو جديد مع سهى. اليوم درت لكم واحد ال vlog خفيف. donc مشينا لحديقه الالعاب اللي هي سندباد. صراحة كنت مشيت لها مرة اخرى ما صورتهاش، وقلت علاش ما نشاركش معكم لقطات. كيف ما شفتوا معايا، هادو هما الالعاب اللي كاينين فيها. كاين هذاك bateau، كاين هذا العاصفه، المهم كاين الصراحة بزاف الالعاب. والاثمنه يعني ملي كتخلصي مثلا ال bracelet كتدخلي كتقدري تلعبي في اي حاجه. كاين extra fun، واللي الصراحة درت انا للدراري 140 درهم الى فايتين 120 سنتيم، و 130 درهم الى ناقصين على 120 سنتيم، حيت كاينين شي لعاب كيتلعبوا بالطول، يعني على حسب الطول ديال الدراري. الا فايتين متر و20 كيلعبوا ب 140 كياخذوا ال bracelet، وإلا ناقصين على متر و20 كيلعبوا ب 130، حيت كاينين شي لعاب ما كيقدروش يدخلوا لهم الا كان قل من متر و20. فبالنسبه للدراري اللي فوق متر و20 من الاحسن ديروا ليهم extra fun، حيتاش فيها بزاف الالعاب كيتعاودوا، يعني ممكن انك تلعبي وتعاودي، ممكن انك مثلا اللعبة اللي عجبتك غتلعبيها. كاين واقيلا شي جوج ولا ثلاثة الالعاب اللي ما داخلينش فيها، داخلين في ال bracelet ديال VIP، ولا بغيتو لداخل كتخلصوا الثمن ديال ديك اللعب هذوك وكتلعبوهم. ولكن صراحة نهار كامل هما كيلعبوا، يعني نهار كامل هما ينزلوا من اللعبة ويطلعوا في لعبه، ينزلوا من لعبه. مشينا مع ديك 12 وقيله النهار، 6 د العشية ما بغاوش يخرجوا لينا، يعني واحد جلسوا لينا واحد نص ساعة بزز باش ياكلوا ولادو هما باقيين كيلعبوا. يعني فيما كتبان لهم شي لعبه كيدخلوا يلعبوا فيها. زوينة احسن من انك تدخل حتى لداخل مثلا تبقى تقطع كل لعبه بوحديتها 10 20 درهم على حسب اللعبة. هكاك ال bracelet صراحة زوينة. كاينه bracelet كنظن 70 درهم، ولكن ما فيهاش واقيلا باش تبقى تعاود اللعب فيها، اللعبة تلعبيها مرة واحدة وماشي الالعاب كاملين داخلين. يعني كل واحد طبعا غادي يمشي على قد هذاك الميزانية ديالو. وبالنسبة لل extra fun يعني كيدخلوا الدراري واخا ديهم غير مرة واحدة، قطعيها لهم ودخليهم يلعبوا يبردوا جنونو في الالعاب كاملين، كيفرغوا داك الطاقة اللي فيهم كاملة بالغوات. بالنسبة لحديقه الحيوانات كاينه فيها حتى حديقة الحيوانات، ولكن ما فيهاش الحيوانات بزاف صراحة، داكشي قليل فيها وحيوانات قلالين فيها، واحد السبع كنظن، جوج لابوات، واحد النمر وشي نعامات هكذا، وقيلا حمار وحشي واحد. المهم فيها حيوانات قلالين، ما فيهاش حيوانات كثر، ولكن زوينة بالنسبة للالعاب، يعني الدراري اللي بغاو يلعبوا. وبالنسبة للماكله صراحة حنا صايبنا ساندويشات ديالنا، حيت مرة اخرى كنا مشينا ما لقيناش ما ناكلو. كاينه تما واحد ال restaurant وحده كلشي كاينين بزاف ولكن مشدودين، وحده هي اللي حاله كدير ساندويشات، وصراحة كانت خاوية، ما زعمناش ناكلو فيها، خافنا. المهم كل واحد يدير داكشي اللي بغا. كاينه restaurant كدير تما ساندويشات وداكشي، ولكن حنا خافنا، صوبنا ساندويش ديالنا ديال الدجاج، درنا فيه داكشي اللي غنديرو. ممكن انكم تدخلوا الماكلة ديالكم، يعني تدخلوا الماكلة وتما كتاخذوا هكا، كاين des crêpes، كاين حاجات هكا خفافين، يعني في العشية الا بغيتو تاخذوهم كاع، بغيتو تاخذوا معكم الحاجات ديالكم احسن، حيتاش احنا خافنا صراحة من المطعم تما، حيتاش قليل الناس اللي جالسين كياكلوا، خافنا الماكلة تكونش قليل، ما تكونش طرية ولا شي حاجه. يعني هذه اللعبة الصراحة كتلعبها وتعاودها، بحال اللي قال ليه الدري ولدي لعب وعاود، ويقول له واش ممكن نعاود، قال ليه بقى كتلعب هنايا تتمشي بحالك. يعني ممكن انك تعاودها غير وكان كتخرج مثلا من اللعبة، كتخرج كتشد الصف ثاني، باش الا كانت الدنيا عامرة ولا شي حاجة كتشد الصف. حنا مشينا ما كانش السبت والحد، يعني كانت اثنين، كانت الدنيا خاوية كيف ما كتشوفوا، يعني غير كيوقفوا في الصف صافي كيشدوا نوبتهم وكيدخلوا يلعبوا، يعني ما كيبقاوش شادين النوبة بزاف. مشينا كانت العطلة، ولكن ماشي السبت والحد، مشينا الاثنين. كما كتشوفوا الدنيا خاوية زوينه، كتلعب على خاطر خاطرك، ما كتبقاش شاده الصف بزاف، يعني غير كتوقف تقريبا كتدخل لهذيك اللعبة المباشره. donc دوزو نهار زوين، وكنصح اي واحد يعني باقي ما جربهاش يمشي يجربها، حيت كتستاهل التجربه. يعني مع الوليدات هكا كتخلص عليهم مرة واحدة bracelet وكتدخلهم كيتمتعوا كيبردوا جنونهم كاملين. وصراحة زوينين اللعب، في المتناول، زوينين معقولين. يعني هذه كانت هي الجولة ديالنا في الحديقة ديال سندباد. انا صراحة ماشي اول مرة كنديهم، يعني كنديهم مرة مرة هكا، ولكن زوينه. غير كان بعض اللعب كانوا خاسرين، مرة كيكونوا خدامين مرة كيكونوا خاسرين، يعني بزاف سولوا على هذه القضية هذه قبل ما تدخلوا، حيت كانوا تقريبا شي ثلاثة الالعاب زوينين، وهما يعني هما اللي زوينين في تما وكانوا خاسرين ما كانوش خدامين. صافي كيف ما كتشوفوا كاين هنا ديك بلاي ستيشن واللعاب ديال الدراري، هادو à part، هادو كيتلعبوا بوحديتهم، يعني الا بغيتي تخلصي وكتلعبيهم. كاين حتى هذيك ديال الحبل، واحد الحبل معلق. حتى هو كنظن à part، يعني ما لعبوش فيه الدراري، كنظن كيتخلص بوحديتو. يعني نتوما كتشوفوا هداكشي اللي محتاجينه. هاد ال pédales، هادو les pédales كتدخل فيهم، كتبقى كدور حتى كتعيا وكتردوا ليهم، يعني ما عندكش الساعه. قال له دخل، بقاو كتلعبوا حتى ردوهم وصافي. الصراحة فضاء زوين، يعني نقي وزوين، الجو زوين، حتى الخضوره، يعني ماشي فضاء الالعاب مسدود، حين كيكون مسدود كيكون مخنوق والصداع، وهذا زوين الطبيعة، يعني كتساري منك، كدوري منك، كتفوجي، وفي نفس الوقت حتى الدراري كيلعبوا كيتمتعوا. شفتوا معايا الخضوره والجو زوين، ما كانتش الشمس، كانت الشمس ولكن كان الشمس كيجي وكيمشي، يعني ما كانتش الشمس قاصحة، يعني كان الجو مبرد شوية. وفي الليل في العشية، يعني مع 6 هكا تقريبا حين قرب المغرب، جا البرد، كزينا بالبرد الصراحة. هاد الجو البحر تما قريب البحر كان الكز. كما كتشوفوا معايا هادو هما الالعاب اللي زوينين. وغير خلي وليداتكم يلعبوا الصراحة، ما كيدوخوش زعما شي دوخه ولا حاجة. انا ولادي صغار ولعبوا فيهم، غير يكون الطول ديالهم مناسب انهم يدخلوا، ما تخافوش عليهم. donc هذه الضيعة هنايا عندهم واحد الضيعة نموذجيه. هذاك خنزير صغيور ما عرف منين سالت ليهم تما، عندهم خنازير ولكن في جهة اخرى ما عرفتش علاش هذا صغيور هنايا. صافي حمام دجاج، وكاين هذا وقيلا النمس، كاين واحد القريد صغيور. يعني هادو الحيوانات اللي كاينين صراحة. بطات والايواز كاينين في واحد البركة د الماء. بغيت نشارك معكم، قلت علاش يعني الناس اللي باغيين يمشيو يعرفوا اشنو كاين تما عاد الى مشاو. ولكن صراحة زوينة. هذا سبعة هنايا وجوج لابوات كاينين تما، راه هما جالسين ما عرفتش علاش عازلينهم على بعضياتهم. كيف ما كتشوفوا الجو غايبة لكم، مرة الشمس مرة مسحب، مرة الشمس مرة مسحب. هذه اللعبة كيقولوا انها غتجي جديدة، شي لعبه زوينة. هذه واحد اللعبة اخرى هنا الشمس ما بانتش، هي زوينة صراحة. donc كيف ما كتشوفوا معايا فضاء صراحة كيستاهل الواحد يمشي ليه، نقي وزوين. والملاحظه كانوا بزاف ديال الرحلات، يعني كتلقى groupe ديال الدراري معاهم الاساتذة ومعاهم الناس اللي مع، يعني الناس اللي كيحضيوهم. هذا اللعب حتى هو فضاء الالعاب هذا بوحديتو à part، ما عرفتش واش دخل في ال bracelet ولا لا، بحق ما كنظنش. normalement غير كتدخل يعني كتقدر تلعب فيه. بالنسبة للدخول الا ما كنتيش غتلعب بحال حنايا adultes كبار دخلنا ما لعبناش، كتدخل ب 25 درهم، ما غتلعبش، يعني غير عندك l'accès انك تدخل لداخل وصافي. وديك الساعة الا بغيتي كتقطع، من بعد كتقطع كل لعبه الا بغيتي تلعبيها. كاين واحد les stands تما كتقول لك الثمن ديالها 10 20 على حسب، يعني اللي ما بغاش يدير bracelet حتى يدخل داخل ويشوف اللعب اللي غادي يلعب ويقطعهم. وشنو هي كطيح غالية، كطيح غلا من انك كل مرة تلعب. الا كنتو غتلعبوا مثلا لعبه ولا جوج على حسب الدراري، هما ما كيقنعوش ما كيشبعوش، يعني كيبغيو يجربوا كلشي. هاد ال train حتى هو بوحدو ما دخلش في ال bracelet، يعني كيتخلص à part. وصافي كانت هذه هي الجولة ديالنا في سندباد، بغيت نشاركها معكم باش الا بغيتو تمشيو ولا شي حاجة تعرفوا اشنو كاين لداخل. وما تنساوش الاشتراك في القناة و like، والسلام عليكم.